السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير كامل لاباس. بون بزاف منكم كومونتيتولي وقلتوا لي اميره ديري لنا لي كور دو شيمي 2. دونك جو مي سوي دي ندير شاك شابيتر دو فيديو، نديرو اون فيديو على لي لوا اللي تحقوهم وكلش في هذاك لو شابيتر، ونشرح لكم فيه لو شابيتر اون جينيرال على من يهضر واش نسحقوا لي لوا واش نسحقوا نحفظوا فيه، ونديرو اون فيديو على لي زيكزارسيس هكذايا يكون بارفيتمون تفهموني وان شاء الله تلحق لكم المعلومه. قبل ما نبدا نقول لكم ما نقول لكمش ديروا جيم وخلوكم كيما كاع لي سنة. قبل ما نبدا احنا نعطيكم نبدا على الشيمي. بون انا ما نحبش نقول ني ديروا جيم ني كومونتير، بون افون كنت نقولها مي دوكا نخليها لكم الا عجبتكم الفيديو وحدكم راح ديروا وحدكم راح تبارطاجيو لي فيديو. بون شيمي 2 هادي نعطيكم نبدا عليها. شوفوا شيمي 2 ماشي كيما تاع ماشي كاع كيما شيمي 1 تاع الاس 1. شيمي 1 شتو كنا نديرو كونفيغوراسيون الكترونيك ليزون شيميك، درنا باغ اكزومبل زعما باش نديرو الدياغرام دو لويس اي تو. شيمي 2 elle est plus exacte, elle est زعما نقولوا c'est une science malgré chimie c'est la même chose, mais elle est plus exacte que chimie 1 وهايله خير منها. علاش الشيمي 1 شتو باغ اكزومبل باش نلحقوا باش نديروا دياغرام دو لويس برك شوفوا نديروا كونفيغوراسيون الكترونيك نديروا لي كاس كونتيك وهادو كاع ماشي محسوبين عليهم من داك الا مدولك يمدولك 0.25. باغ كونطخ الشيمي 2 عندك زعما تقول لك حسبتي ان دومي تحسبتي ان دومي تلقاها عندك 1 بوين ولا 0.5. genre elle est plus exacte وتي ان دومي شغل القانون وطبقوه هذا ما كان. دونك خاوتي بروفيتون كو لي زونيتي يتكومبونساو في بيناتهم. اخدموا في الشيمي 2 وطلعوا بيولوجي انيمال بيولوجي فيجيتال وكومبونسيو لونيتي تاع الاس 1 تاع بيولوجي سيلولار، مات وتاع مات وشيمي، وكاين اللي عندهم جيولوجي في بلاصه المات. مهم ما يهمش ليسونسيال كومبونسيو لونيتي. الحاجه الاولى نبداو كيف بسم الله نديرو لو شابيتر الاول لي لوا دو لا سينيتيك. تبعوا معايا. شوفوا لا سينيتيك هذه خاوتي واش تقرا لنا على التغيرات اللي يصراو في المعادلات. مي احنا الحاجه الاولى اللي دومونديوها لنا يقولوا لنا لوردر دو لا رياكسيون. حاجه اللي نفهمها لكم سي كو عندنا اوردر 0 اوردر 1 اوردر 2. كي نلقاو لوردر دو لا رياكسيون سي بون التمرين راهو اون بوش. علاش؟ باسكو لوردر هذاك هو اللي يطبق القوانين تاعو. شاك اوردر عنده القوانين تاعو. دونك باغ اكزومبل الا في ليكزارسيس هما جامي مدولك لوردر انت تلقاه ودوك نوري لكم كيفاش تلقاوه. هما جامي مدوا لكم لوردر. باغ اكزومبل زعما نتوما لو كان اوردر 1 وانتوما رحتو درتو اوردر 0 وتسمى كي ديروا اوردر 0 باردون طبقوا القوانين تاع اوردر 0 تي ان دومي تحسبوه تاع بالقانون تاع اوردر 0، لا لوا دو سينيتيك ديروا تاع الاوردر 0 الفيتاس كيف. دونك راح ليكزارسيس. سي بور سا خاوتي هاد النقطه لوردر عنده عليه 1 بوين وهو الصح. ما لقيتش لوردر ليكزارسيس راح لك، لقيت لوردر يولي لك ليكزارسيس اون بوش باسكو طبق برك القوانين. هذا ما كان. نبداو بلوردر 0. بسم الله نبداو نديرو لا لوا دو سينيتيك. شوفوا لا لوا دو سينيتيك تاع لوردر 0 شوفوا واش تقول لنا ا دو تي. والحاجه المليحه سي كو لي لوا ماشي كيف دونك تشفاو عليهم سي حفظوهم مع لي زيكزارسيس راح تتوالفوا وتشفاو عليهم اوتوماتيكمون. شوفوا اني كتبتها دو فوا. A de t تساوي A0 يعني A initial moins A K T. A هذيك سي هادية صغيرة سي تاع المعامل ستوكيومتري، K سي كونستون و T سي لو طون. اوكي ما تخلعوش باسكو هادو ما راح تشوفوهم في لي زيكزارسيس تعرفوا كيفاه. زعما باغ اكزومبل هنايا هاد العلاقه طاونا تاع ا دو تي مي باش نحسبوا A0 راح نعكسو. دونك باش نحسبوا الكا تاني نخرجوه هو ونحسبوا. هذه هي تي ان دومي في لوردر 0 يساوي A0 على 2 AK. A سي المعامل ستوكيومتري من داك يكون صفر دما تساوي 2K. A0 sur 2K. K سي لو كونستون. l'unité تاع لوردر 0 زعما تاع سوا تاع A2T سوا تاع T1 دومي سوا تاع لا فيتاس سي مول فوا L moins 1 فوا T moins 1. لو غراف شوفوا لو غراف تاع لوردر 0 ولوردر 1 يتشابهوا. مي دوك نوري لكم استوس. شوفوا لو كان يمدوا لكم لو غراف تاع اوردر 0 واش راح تلقاو هنايا التركيز تاع زعما التركيز هاليك ا دو تي
كي نلحقوا لوردغ 1 نقول لكم واش تلقاو شفاو هنا برك ا دو تي، وهنايا تاني نقدروا نرسموا الماس باش نجبدوا بون طونجونت هذيك هي تساوي موان كا، يعني كي نحسبوا الماس نلقاو وشنو هو الكا، يعني باسكو طونجونت تساوي موان كا. بون لا لوا دو فيتاس تاع لوردغ 0 في تساوي كا، باسكو علاش لا لوا دو فيتاس شغل اون جينيرال هي في تساوي كا في ا، في ا بصح الأ هذيك بون هذيك مضروبة في لوردغ، يعني أ ألفا، وهذه ألفا سي لوردغ. باغ إكزومبل حنا دوكا نهضرو أوردغ زيرو، دونك أ أس زيرو باسكو لوردغ زيرو، دونك في تساوي كا، هذاك الأ يروح، على بالي قلت لكم هنا كتبت لكم تساوي كا. والكا سي لو كونستون دو لا فيتاس، نجبدوه هنا عندنا شحال من قانون نقدروا نجبدوه به. نقدروا نجبدوه ثاني بالماماس هنايا في لو كا تاع لا رياكسيون دوردغ زيرو. لو طون دو دومي رياكسيون تي ان دومي اللي حنا معروف كي قرينا من قبل في التيرمينال وكلشي يساوي ا 0 سور 2، في لوردغ زيرو تي ان دومي يطلع والا دو تي تاني يطلع، يعني تغير التركيز مع الزمن تاني يطلع، هذه في لوردغ زيرو. بون هذا واش نسحقوا في لوردغ زيرو نعرفوا. نعاود لكم خفيف ظريف باش ما تلفلكمش. قلنا لا رياكسيون دو لوردغ زيرو، الحاجه الاولى نحفظوا لا لوا دو سينيتيك، تحفظوا لا لوا تاع تي ان دومي، لونيتي ديالهم باينه مول فوا ال موان 1 تاع فوا تي موان 1. لو غراف ديالهم شوفوا يكون حابط، هذه ما قلتهاش، لو غراف يكون حابط في لوردغ زيرو، وفي لوردغ 1 ثاني يكون حابط. مي هنايا شوفوا تلقاو التركيز تاع الأ مع الزمن. باغ كونطخ ما قدرتش ما نقولهاش باسكو بيتيت راح تشفاو عليها دوكا خير من بعد. بون باغ كونطخ في لوردغ 1 راح تلقاو الان تركيز ا دو تي، هنا تلقاو ا دو تي وحدها. ولا لوا دو فيتاس تساوي في تساوي كا في ا، في التركيز ا بصح يكون اس لوردغ، دونك سي كان لوردغ زيرو كيما هاد الحاله راح تساوي كا وحدها، باسكو كا في تساوي كا في ا، والأ هذيك راح تروح بالزيرو، دونك تساوينا في تساوي كا. بون رياكسيون دوردغ 1، رياكسيون دوردغ 1 الحاجه الاولى قلنا نعرفوا لا لوا دو سينيتيك. هنايا تشوفوا لوردغ 1 الاختلاف ديالو داخل فيه الالان، القوانين تاعو داخل فيهم الالان كامل القوانين، بون يعني تاع السينيتيك وتاع تي ان دومي. شوفوا لوا دو سينيتيك الان ا دو تي مع يعني مع التغير تاع الزمن تساوي الان ا 0 موان كا فوا تي، و تي ان دومي تاني داخل فيه الالان هو الان 2 سور كا، ولا كاين عندنا المعامل ستوكيومتري دونك نقولوا الان 2 سور ا فوا كا. لو غراف تاعو تاع اوردغ 1 يشبه لو غراف تاع الاوردغ زيرو، وعلاش باسكو يحبطوا في زوج يتناقصوا التركيز تاع الا 2 الباردون تاع الا 2 تي راني نقولها ا 2، التركيز تاع الا مع الزمن تي هي الزمن بيان سور يتناقص في لوردغ زيرو لوردغ 1، دونك على بها تقدروا تلفوا بين لوردغ زيرو لوردغ 1. مي الى يمدوا لكم لو غراف روحوا زربوا من الفوق شوفوا الى لقيتوا الان تركيز ا 2 تي راكو اوردغ 1، ما تشكوش كامل. إلا لقيتو ا دو تي وحدها دونك راكو اوردغ زيرو. لا فيتاس بون لوا دو فيتاس في تساوي كا في ا، باسكو هنا ا أس واحد، دونك كا في ا. لونيتي تاعها سي تي موان 1 مينوت موان 1 سكوند موان 1 اور موان 1. بون نورمالمون هذا واش نسحقوا تاني لوردغ 1. دوكا نشوفوا لوردغ 2. لوردغ 2 ما تقدروش تخلطوا فيه، علاش؟ باسكو لوردغ 2 لا لوا دو سينيتيك تاعو جايه واحد على ا دو تي. شوفوا لو كان تجو ضربوا الله تلقاوهم كاع لا ميم شوز، برك الاول ما فيهش من الالان، الدوزيام فيه الالان، تروازيام بون يعني 0 وال1 و2 دو هدايا فيه شغل المقلوب 1 sur A de t تساوي 1 sur A0 plus K t. K fois t bien sûr. T1 demi هو المقلوب 1 sur A fois K. A c'est المعامل الستوكيومتري، K c'est الثابت fois A0 التركيز الابتدائي. لوا دو لا فيتاس V تساوي K، نورمالمون وحدكم راح تعرفوها، K في A أس 2
باسكو لوردر 2. لو غراف ديالو علاش قلت لكم ما تقدروش تغلطوا وتقدروا شغل تجيبوا ليكزارسيس كاع صحيح لو كان يكون لوردر 2. يعني ميم لو كان يكون لوردر 1 ولا لوردر 0 فو جوست زعما ريفليشير وتشوفوا لو غراف وكلش. سوف سي كو لوردر 2 لو غراف تاعو يطلع. باغ كونطخ الاخرين يحبطوا دونك غير تشوفوا لو غراف يطلع تركيز المقلوب واحد على واحد على التركيز تاع مع الزمن يطلع دونك سي لوردر 2. هذه ما تكسروش كاع راسكم روحوا ديريكت ديروا لوردر 2. دوكايا مور ما كملنا مع لي اوردر 0 اوردر 1 اوردر 2 وشفنا لي هذا واش نسحقوا. شوفوا بلي سي سامبل تحفظوهم زعما نصور لكم ريزومي تكتبوهم تبداو تحلوا لي تي دي سي تو. دوكا نشوفوا لا رياكسيون élémentaire باسكو علاش capable يقولوا لكم في l'exercice est-ce que la réaction est élémentaire كي يكونوا les coefficients stoichiométriques يساويوا l'ordre des réactifs نقولوا عليها une réaction élémentaire c'est tout. الحاجه ثاني نسحقوها في هذا الشابيتر سي لا لوا دارينوس. شوفوا K تساوي A fois Expo moins EA على RT. كي تشوفوا هكا بالك تخلعكم وهما هي سي ريان. هذا القانون نلعبوا به نخرجوا به A نخرجوا به K كابابل يقولوا لنا احسبوا لنا لينيرجي داكتيفاسيون باردون اللي هي EA. دونك شغل ماشي زعما محسوب على K نو. هذا يقدر يقول لك كونستون دارينوس اللي هو A جبده لي ولا جبد لي الK ولا جبد لي EA. المهم الكا سي لو كونستون دو فيتاس A سي لو كونستون دارينوس اكسبو باين بون اكسبو شنو بصح موان او ا سي لينيرجي داكتيفاسيون سور ار تي. ار هو 8.32 والتمبيراتور 273 نزيدوا لها لا تمبيراتور اللي عطاوها لنا في ليكزارسيس. لا ديرنيير بارتي تاع الشابيتر اللي نسحقوا نعرفوها الكاتاليزور. كاتاليزور خاوتي نورمالمون تعرفوه سي الوسيط قريناه من قبل هذاك اللي ندخلوه في التفاعل باش يسرع لنا التفاعل نقولوا ما يدخلش في التفاعل باسكو ما يتاثروش به المتفاعلات وما يتكونسومش سما يسرع التفاعل فقط. Un catalyseur est un corps qui accélère la vitesse d'une réaction mais qui n'est pas consommé au cours de celle-ci ou de celle-là. بون هذا زعما لو غراف برك باش يبين لك بلي سون كاتاليزور شوفوا كيفاش تطول تكون طالعه هكذايا و افيك كاتاليزور تكون صغيره. هذا ما كان هذا هو لو شابيتر 1. الى عجبكم راح نكمل لكم كومونتي وقولوا لي برك الى عجبكم الى حبيتوا يعني الى عجبكم هذا لو شابيتر نكمل لكم لي شابيتر الاخرين والسلام عليكم.